الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه من اهتدى بهداه. كتبت علي ردود كثيرة، وكثير من المخالفين يحلو له الحديث عن التأصيل المنهجي وعن المنهجية في العلم وعن القوة العلمية، ثم يستخدمون بعض المصطلحات. ومن الأمور التي لاحظتها أن هناك ضعفا علميا مشتركا، سأتحدث عن أمثلة عليه، يعني أخطاء علمية فادحة تبين أن المعترضين لم يعطوا علوم الآلة حظها من الدراسة، ولم يعطوا المطورات العلمية حظها من الدراسة، ولم يعطوا العلم حظه من الممارسة، أو أنهم استعجلوا في الكتابة فصدر منهم ما صدر. هنا لن أتحدث عن الأخطاء العلمية، وإنما سأتحدث عن مظاهر للضعف العلمي. مثل المظاهر التي نتحدث عنها هي أخطاء أصولية عامة، أخطاء في المنظومة الاستدلالية، عدم فهم للفروق بين أمور أي إنسان ممارس العلم يدرك الفرق بين الأمرين. وربما سأصل إلى 40 مظهرا أو أقل، لكن النية أن أجعلها 40. وليس أمامي حاليا وأنا أتحدث، ليس أمامي ورقة ولا جمعت، وإنما سأتحدث عفو الخاطر بما أستحضره. المظهر الأول من مظاهر الضعف العلمي الخلط بين الاستدلال بين الدليل المباشر في المسألة والقياس، وهذا موطن من مواطن الخلط المشهورة عند العاذرين. فعلى سبيل المثال، حين يأتيك بأي استدلال لشخص عذر، مثلا شخص قال في المتعة شيئا، أو حين يذكرون قصة عثمان بن مظعون، أو يذكرون أي قصة أخرى ليقيسوه على أشعري أو قبوري، بعضهم يقول هذا عنده أدلة على العذر. هذا ليس دليلا، لأن النزاع أصلا ليس في جنس العذر، فإن كل الناس عندهم مسائل يعذرون فيها، وإنما النزاع هل هذه المسألة فيها عذر أو لا. فحين تأتي بدليل، هذا الدليل ليس في عين مسألتنا، وإنما في مسألة شبيهة أنت تزعم أنها شبيهة، هذا اسمه قياس. والقياس من أضعف الأدلة إذا خالف عمومات، والقياس هناك طرق لإفساده، مثل القدح في الأصل أو القدح في الفرع أو القدح في العلة، إيجاد فارق. أنا أعلم جيدا أن عامتهم لا يفهم هذا الكلام، لكن لنتحدث، لنمشي شيئا فشيئا، أو ذكر قياس مقابل في شرح هذا المعنى. طيب، المظهر الثاني من مظاهر الضعف العلمي عدم إدراك أن القدح في الأصل أن القدح في الأصل يبطل القياس. كيف هذا؟ حين يأتي إنسان ويقول لك أن الصحابي الذي نحن نبحث في إنسان وقع في الكفر، والصحابي الذي أباح المتعة، أو فلان الذي قال بكيت وكيت، أو فلان الذي تذكره بريء، أو إلى آخره، هذا لم يقع في الكفر بإجماعنا، فلهذا الأصل لا علاقة له بالفرع. نحن نتحدث عن إنسان وقع في الكفر، أو شخص، أو تقول له نحن نتحدث عن إنسان محرف، والأصل الذي عندك ليس فيه أن هذا الشخص محرف. أو القدح بالفرع، هذا المظهر الثالث، عدم فهم أن القدح في الفرع أيضا من نواقض القياس، من مبطلات القياس، بأن تقول أن الفرع لا يلتئم مع الأصل، فالأصل الذي ذكرته في إنسان أراد فهم الدليل أو اجتهد أو غير ذلك، وهذا الفرع لا، الفرع الذي نحن نبحث فيه، نحن نبحث في محرف، في كذا كذا كذا. أو أيضا من مظاهر الضعف العلمي عندهم عدم فهم أن القياس يعارض بقياس آخر أقرب. فعلى سبيل المثال، لو جاء إنسان وقال أنا أقيس المجامع الصائم ناسيا على المجامع المحرم ناسيا، والمجامع المحرم عندي ناسيا إحرامه منتقض. فيأتي إنسان يقول بل قسه على الصائم الذي أكل وشرب ناسيا، فقياس الصائم على الصائم أقرب من قياس المحرم على الصائم، أو عفوا الصائم على المحرم. فكذلك حين تأتيني مثلا بشخص اتهم بالقدر، أو بشخص أو صحابي أخطأ في مسألة معينة، أو كذا أو كذا، لتقيس
الأشاعرة المتأخرين. فيأتيك إنسان يقول لك طيب ولما لا نقيس هؤلاء على أناس ابتدعوا وضلوا في الأزمنة كأبي ثور وجههم، كأبي ثور والكرابيسي والطبري لما نسب لللفظ وبرأ نفسه، والبخاري لما نسب وبرأ نفسه، ويعقوب بن شيبة الذي تكلم فيه أحمد، وامرأة جهم التي هي أقل علما، وابن أبي دؤاد الذي كان عنده شيء من العلم وغير ذلك، وأحمد قال فيه ما قال، ويعقوب الشراك الذي كفره أحمد، ونعيم بن حماد الذي قال أحمد إن كان قال في اللفظ فلا غفر الله له، وهكذا. فهناك أقيسة كثير، وتقول هذا أشبه، أو ابن كلاب الذي قال ابن البناء أن الإمام أحمد كفره، إلى غير ذلك. فمثلا وحين تأتيني بقصة لأناس عذروا فآتيك بقصص لأناس لم يعذروا، كصاحب الجنة الذي في سورة الكهف، وكالرجل الذي تزوج امرأة أبيه وقتل على الردة كما في رواية مشهورة عن أحمد، وكالطوائف الممتنعة، وكالقدرية الذين قال فيهم ابن عمر ما قال. فهذا كله مما يدفع علتك. كذلك حين نأتي نقول نقيس أشعري على أشعري، فنقيس مثلا أي أشعري متأخر على العز بن عبد السلام أو بن دقيق العيد من تكلم فيهم ابن تيمية، فهم الظاهر لا يدرون أنهم يستدلون بالقياس ولا يعلمون كيف ينقض القياس. وهذه فيها تقريبا 4 أو 5 مظاهر من مظاهر الضعف العلمي، وواضح جدا أن عامتهم لا يعرف كبير شيء عن الباب المشهور في أصول الفقه الذي اسمه قوادح العلة. يعني مثلا لا يفهمون طريقة القدح المشهورة، أنك تأتي بالعلة مع انتفاء الحكم فيستبين أن العلة التي تذكرها ليست علة صحيحة ولا علة سليمة. كان يقول شخص علة عذر المتأخرين أنه في أزمنة قل فيها العلم، فتقول له أنت تذكر متقدمين تعذرهم كابن كلاب، وتنسب قتادة القدر ثم تعذره ولا تقدح فيه بأي وجه من وجوه القدح، مع أنه في أزمة متقدمة فعلم. وأيضا أنت نفسك تأتي إلى متأخرين وتقدح فيهم، مثل مجموعة من القبور المتأخرين لنقول الشعراني مثلا. فهنا يظهر أن العلة التي تتحدث عنها علة فاسدة، لأنك أنت لم تلتزمها لا طردا ولا عكسا. طبعا هم ما يفهمون شيء منها، ما يستوعبون أي شيء منها، وهذا من أعظم مظاهر الضعف العلمي، أنهم لا يفهمون باب القياس ثم يستخدمونه، ودائما يتحدثون بإلزامات، ثم هم لا يفهمون هذا الباب. لا يفهم أنه هنا يقيس، لا يستدل بدليل مباشر في المسألة، ولا يفهم أنه مع قياسه القياس كيف يقدح فيه وكيف يرد عليه وكيف يجاب عنه، لا يعرف هذا. هذا تقريبا 5 مظاهر من مظاهر الضعف العلمي التي رأيتها عند عامتهم. أيضا المظهر السادس أنهم لا يفهمون الألفاظ باب حفظ العموم، يعني الألفاظ التي تدل على أن العموم محفوظ، أو القرائن كترك الاستفصال في مقام الاحتمال. هذه طريقة يستدل بها الفقهاء دائما، فتجدهم مثلا يعني بعض الفقهاء يقول الناسي مثلا لو جامع امرأته ناسيا لأن الرجل الذي جاء للنبي صلى الله عليه الكفارة، لأن الرجل الذي جاء للنبي صلى الله عليه وسلم وقال جامعت امرأتي، بل في رواية قال ما شعرت، أو كلمة نحوها، قال جامعت امرأتي ما استفصل منه النبي صلى الله عليه وسلم. أيضا مثلا بعضهم حين يقول الرفقة الآمنة لا تسقط حكم المحرم، لما؟ قال لأن النبي صلى الله عليه وسلم ما استفصل من المرأة، وهذه القاعدة إجمالا معروف عند أهل العلم، اللي هي ترك الاستفصال في مقام الاحتمال يأخذ مأخذ العموم في المقال. فأنت حين تأتي مثلا لأثر لأحمد يقال له أصلي خلف من يقول القرآن مخلوق، رجل يقول القرآن مخلوق أقول عنه كافر. وأيضا آثار الأئمة الأخرى، ومثل أثر عبد الرحمن المهدي بالقيام على الجسر إلى غير ذلك، فهذا ترك استصاف في مقام الاحتمال فيأخذ مأخذ العموم في المقال، وهذا فهم البرهان بن مفلح. لهذا قال كثير من روايات أحمد تجعل المقلد كالداعية، لما؟ لأن أحمد ما استفصل، فهو فهم من ترك الاستفصال. ما يفهمون موضوع العموم هنا. أيضا ما يفهم يعني إيش عموم شرطي، أيضا يخلطون بين العموم المطلق والعموم الذي قيد بوصف، كقول أحمد الواقفي إذا كتب الحديث، أو اللفظي إذا كتب الحديث فهو جهمي، واللفظي إذا كتب الحديث فهو شر من الجهمي، يفرق بينه وبين امرأته، إلى غير ذلك.
فدائما العموم إذا قيد بوصف أو كان في مقام السبر والتقسيم فإنه يفيد عموم الأقسام. وأي عالم يتكلم في السبر والتقسيم هذا كلامه لا يخرج عنه. يعني مثل الحنابلة الحين يقولون المقلد من يعني الأشعرية فاسق والداعية كافر، وهم لا يوجد عندهم سوى هذين القسمين. إذن هذان القسمان شمل كل الأشاعرة، لأن الأشعري لا يخلو أن يكون مقلدا أو مجتهدا. فلذلك لا نحتاج إلى نص معين في هذا، لأن مقام السبر والتقسيم مقام عام شامل، كقول الإمام الشافعي من مسائل الدين مسائل لا يعذر أحد بجهلها إلا مغلوب على عقله. هذا مقام السبر والتقسيم، ومنها ما هو كذا وكذا. دائما مقامات السبر والتقسيم ما يفهمون قصة السبر والتقسيم هذه البتة، ومهما استدلت بها عليهم وأردت أن توضح لهم وتفهمهم لا يفهمون شيئا. وبعدين يقول تأصيل علمي وفلان عنده تأصيل علمي. هذا الآن تقريبا 7 مظاهر. المظهر الثامن في باب العموم يخلطون بين عام أريد به الخصوص وعام خصص. وهذه قالوا لي أن العميري في كتابه الأخير يعني ما أدري أنا ما قرأته في مقالاته ووقع فيها، وهذه أنا سجلت فيها صوتية شرحت. يعني عام أريد به الخصوص الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوه، هذا عام أريد به الخصوص. أما عام خصص والعام الذي خصص فيه قسمان، أي عام يخصص فيه قسمان، فروع من فروع العام بقيت على العموم وفروع خصصت. إذا كان هناك قسمان فلا يمكن أن يخصص العموم حتى لا يشمل إلا أقل القليل، كما يدعي الرافضة في فضائل الصحابة أنها تتناول القليل، وكما يدعي الصوفية في أخبار البدعة أن كل بدعة ضلالة، أن هذا يتناول أقل البدع وأكثر البدع حسنة. وكما يدعي، وهذا باب يذكره عامة الأصوليين لما يردون على الحنفية في تفسيرهم لأحاديث لا نكاح إلا بولي، أنهم يحملونه على الأمة مثلا، فيقولون أن هذا نادر وأنتم تحملون العموم على النادر، وحمل العموم على النادر غلط. فهذا أيضا هذا مظهر ثامن من مظاهر الضعف العلمي. مظهر تاسع الخلط بين توريث المرتد ووراثة المرتد. توريث المرتد لا يجوز قولا واحد، تمام. وراثة المرتد فيها قولان. فماذا فعل؟ يعني بعضهم الدكتور عميري جاء إلى آثار رجل يقول أما أنا فلا أرث قرابتي الجهمي، فقال انظر جعلها اختيارا خاصا له أنه لا يرثه، فالدليل أنه لا يلزم ولا يرث تكفير، ولا مع أنها قد تكون مسألة خلافية فيها قولان، لكن الشاهد المرتد وراثته مسألة خلافية معروفة فيها روايتين في المذهب وفعلها فهم. أيضا مثلا المظهر العاشر الخلط بين شهود الجنازة، بمعنى أنك تمشي وراءها أو تغسل الرجل أو غير ذلك، وبين الصلاة عليه. فأحمد يقول أنا لا أشهده يشهده غيري، هذه لها تفسيران، يشهده غيري مثل أشهد على هذا غيري، ولهذا قال وكيع كافر. وفيه الشهود بمعنى التجهيز، وهذا تفسير ابن حامد، وإن كان لهم السلف حقيقة في الفهم الغلط. هذا مظهر عاشر. المظهر 11 الخلط بين التعديل النسبي والتعديل المطلق. فمثلا يأتي إنسان يثني على عبادة أبي حنيفة مثلا، صحت الرواية ولم تصح، يثني على كرمه، يثني على فقه، هذا لا شأن له بتعديله عقديا. وهذا موجود في عموم تراجم المجروحين من المرجئة والخوارج، تجد آثارا في مدحه في بعض الأبواب، إما في الحديث أو في العقيدة أو إما في الحديث وإما في فقهه وإما في عبادته وإما. وهذا كما أنه مثلا قد يشهد له بالسنة ويقدح في حديثه، بل ربما يتهم بالكذب، فيخلطون بين المقامين، فيأتون بأي ثناء لأي عالم عليه فيقولون هذا الثناء يدل على أن هذا العالم يعدله ثم بعد ذلك يجعلون أي تعديل ناسخا للجرح المفسر. مسألة ثانية طبعا غير التخبيطات في مسائل الإجماع. هذا الآن وجه 12. وجه 13 جعلهم الأقوال تموت بموت أصحابها، فيقولون من القرن الفلاني ما عاد تكلم أحد بالكلام الفلاني، علما أن إجماع المتأخرين لا ينضبط وخلافهم ووفاقهم لا ينضبط، والأقوال لا تموت بموت أصحابها. ولهذا لا يوجد رجل من كبار السلفيين إلا وقد أحيا أقوالا هذه الأقوال كانت مندثرة في زمن من الأزمان. وهذا القاعدة اللي ذكرها ابن القيم في إعلام الموقعين، أن الأقوال لا تموت بموت أصحابهم، لا يفهمونها ربما يرددونها. المسألة الرابعة أن إجماع المتأخرين لا ينضبط.
مع أن كثيرا منهم يخلط بين هذه العبارة، بين إجماع السلف هو الإجماع المنضبط وبين إجماع الصحابة هو الإجماع المنضبط، يخلط بين المقامين، وهذا لا يستبعد منهم في الضعف العلمي المنتشر عندهم. هذا الوجه 15. الوجه 16 من أوجه الضعف العلمي سبحان الله عدم معرفة من يعتمد قوله في الجرح والتعديل. يعني مثلا أرميح وعلو السقاف لما كتبوا عن أبي حنيفة جاء بأثر هو لا يصح عن أبي معاوية الضرير حين يقول حب أبي حنيفة من السنة. طيب أبو معاوية الضرير هل هم من يعتمد قوله في الجرح والتعديل؟ أبو معاوية الضرير هو مرجع، هو مجروح بالإرجاء، ومما أخذ على أبي حنيفة موضوع الإرجاء، ومما أخذ على أبي حنيفة موضوع الإرجاء. طبعا الخلط بين الرواية والرأي، فرجل مثلا يقول استتيب إمام أهل الرأي من الكفر مرتين مثل أبي خالد الأحمر، فماذا يقولون؟ يقول هذا هو أصلا يرى السيف. طبعا يخلطون بين يرى السيف وبين خارج يكفر. طيب ما سواء رأى السيف أو لم يرى السيف هو الآن ينقل شيء رآه وسمعه. هذا الوجه 18 من أوجه الضعف العلمي. طبعا حقيقة ما ينبغي أني أذكر الكندري معهم لأنه هذا رجل أصلا أوجه الضعف العلمي عنده لا تنحصر. 19 خلطهم بين تقرير العذر إجمالا نوع من أنواع العذر وبين كون هذا النوع متنزلا على المسألة الموجودة. يعني مثلا العذر بالإكراه عذر يقول به عموم أهل العلم. هناك مسائل في الإكراه فيها نزاع مثل الإكراه على الزنا، من أهل العلم من يرى أن الزنا لا إكراه فيه لأنه يقتضي لا يقع إلا بانتشار. مثلا العذر بالنسيان عامة العلم يقولون به، لكن في أمور معينة مثلا في الإحرام في الجماع في بعض المواطن لا يرون فيه العذر. فهذا لا، نعم قد تكتفي بالاستدلال بالعمومات عليه مع أنهم هم أصلا لا يرتضون العمومات، قد تكتفي بالاستدلال بالعمومات عليه، ولكن هذا ذكرك للعمومات لا ينقض عليه لأنه هو مخصص العموم فقط. وجه 19 وجه 20 خلطهم، وهذا من أهم الوجوه، خلطهم بين أدلة التوقف وأدلة الحكم بالإسلام. يعني مثلا حين يقول لك ليس كل من وقع في الكفر كافرا، ويأتيك أحيانا ببعض المعذورين. طيب مثل ما في معذورين في غير معذورين، أنت لماذا قست على معذورين؟ ما دام يوجد معذورون ويوجد غير معذورين فهذا دليل على التوقف. إذا لم تكن هناك صفة أنا ألحق أحد القسمين بها، وهذا يأخذون الوجه 21. وكثير من استدلالاتهم هي استدلالات التوقف. هذا يأخذنا إلى الوجه 21 من أوجه الضعف العلمي عند هؤلاء، أنك حين تسأله هذا من أبواب قوادح العلة، تقول له اضبط لي مفهوم قيام الحجة كما يضبط أي مفهوم يفرق بين متماثلين. هذا واقع في الشرك وهذا واقع في الشرك، تماثل، وهذا يتلفظ بالشهادة وهذا يتلفظ بالشهادتين. هذا عندك داخل الملة هذا خارج عن الملة، ما بينهما كما بين السماء والأرض من الأحكام، من الصلاة عليه ومناكحته 100 حكم مترتبة على هذه، فلا بد أن ينضبط بضابط. تقول له اعطني ضابطا يقول لك لا أنا ما فتأتي إلى شيء من مبادئ العلم، تقول له أريد مثالا. فيش حاجة اسمها التعريف بالمثال حين يتعذر عليك الضبط بحد واضح، تقول له أريد مثالا فيقول لك أنت تكلفني أن أكتب قائمة، هو أنا أريد مثالا على معذور ومثالا على غير معذور حتى أستطيع أن أقيس عليه. الوجه 22 عدم فهم قياس الأولى. أحذار السلف عامة من يقول القرآن مخلوق كافر، ومنكر العلو أشد ما قال بخلق القرآن. كل شيء قيل في قال بخلق القرآن منطبق على منكر العلو، من باب أولى تكفير النوع، تكفير بعض الأعيان، كذا كله منطبق، تراهم يرفضون هذا. الوجه 23 من أوجه الضعف العلمي الخلط بين كلمة أشر بمعنى أخفى وأدق وأشر بمعنى أبعد عن الدليل. فمثلا حين جئت بكلمات لشيخ الإسلام في أن إنكار العلو أشد من القول بخلق القرآن، بل أن قول الأشاعرة المتأخرين شر من قول جهم، وقول جهم في أن الله في كل مكان أقرب إلى الفطرة وإلى الأدلة الشرعية. جاء المتفذلكون ماذا قالوا؟ قالوا لا، ما أحمد قال اللفظية شر. اللفظية فيها تفصيل، اللفظية شر بمعنى أن اللفظية قولهم يدخل على الناس لأنهم يتظاهرون بالسنة ويتظاهرون بالرد على الجهمية، ثم يدخلون على الناس بعض مقالات الجهمية من هذا الوجه. وهذه كقول بعض الناس قول المرجئة عندي أخوف على العامة من قول الخوارج، رأيت. أما كون مسألة إنكار العلو الأدلة
فيها أظهر من الأدلة في مسألة القول بخلق القرآن، فهذه أصلا حتى من هذه البديهيات العلمية. هذه كأنك تقول سب أبو بكر أشد من سب عثمان بس، فكل ما قيل في سب عثمان يقال في سب أبي بكر من باب أولى. ولو فرضنا أن هناك عذرا في سب عثمان فلن ينطبق على سب أبي بكر. الوجه 25 تقريبا 25، الوجه 25 من أوجه الضعف العلمي حين يأتون إلى المشتركات اللفظية ويحملونها على أحد مصادقها بالتحكم. يعني مثلا يأتون إلى لفظ الزنادقة يقولون هذا لا يراد بها التكفير بالتحكم هكذا. طيب لو فرضنا كلمة زنادقة لا يراد بها التكفير أحيانا، طيب ما الأصل فيها أنها لفظة وكل القرائن تدل في سياقات الجهمية أنهم يريدون بكلمة زنادقة التكفير لأنهم يقرنونها بأحكام الكفر. ثم هناك لفظة أحمد ليسوا عندي مسلمين. الوجه 26 أنهم لا يعرفون ما هي مقالة اللفظية أصلا، وهذا خلل موجود عند كثير منهم. فحتى تقرير ابن تيمية الذي يتمسحون به اللفظية منتهى مذهبهم أن القرآن كلام الله الحرف والصوت إنما يسمع من الله فقط، فإذا تكلم به جبريل أو أي أحد صار مخلوقا من كل وجه. ومن جهلهم هنا لم يهتدوا إلى نقض اتهام البخاري. الوجه 27 من أوجه الضعف العلمي أنهم في سياقات الإلزامات، وهذا دليل أنهم ما يصير على طريقة ابن تيمية، هو يفكر بإلزامك أنت فقط ولا يفكر بالأطراف الأخرى. فعلى سبيل المثال يعني لو جاء إنسان ابن تيمية مثلا لما كان يرد على الرازي كان يورد إيرادات على مثبتة العلوم. مثبتة العلوم ليس شيئا واحد، منهم من يثبت الحد والمقدار، منهم من لا يثبت الحد والمقدار. فكان ابن تيمية يجيب على مذهب كل فريق. طيب هؤلاء ماذا يفعلون؟ مثلا يأتي يلزمك بالبخاري بقياس مضروب، يعني يقيس مثلا البخاري على إمام أهل الرأي على سبيل المثال. طيب إمام أهل الرأي لماذا لا يقاس على شيخه حماد؟ عقيدتهما واحدة، هذا قياس أقرب ما يكون. ابن تيمية يقول بدعوه، هذا قياس قريب، لماذا أنا أذهب أقيسه على شخص كل ما في الأمر أنه اتهم تهمة؟ فالشاهد يأتي ويذكر لك البخاري. طيب لو جاء شخص وطعن في البخاري كما فعل بعض الناس، كما فعل السيفي وغيره وغيره وغيره، وهو يوجد من المعاصرين من قال بهذا، فطعن في البخاري بشكل واضح. طيب كيف ستجيب عليه؟ لا هو يهتم انه يرد عليك انت بس، او يحاول يثبت تناقضك انت بس. طيب ثبوت تناقضي لا يعني قولك صواب، ربما القول الثالث الذي طعن في البخاري هو القول الصواب. ماذا يفعل؟ يذهب وبعد ذلك يبدأ يستدل والله بإجماعات ومش عارف ايش والى اخره. 27 من مظاهر الضعف العلمي عدم إدراكهم أن هناك قوادح تقدح بالراوي بعد بلوغه سن، مثل الاختلاط، مثل أن يكون مثلا على السنة ثم في آخر حياته ينتكس يصير جهميا، كما قيل في حين صالح والوحاضي كأنه نزع إلى قول جهم، كأنه ما هو لازم. ورأيت رجلا يرد على صاحب كتاب الحدادي في هذا الموضوع، وإن كان هذا الشخص يعني أثنى على، يعني هو رجل متبركس بالإرجاء مثل هذا الشخص، يقول كأنه. طيب من أين لك أن البخاري يعرف هذا؟ فالشاهد الآن لا يوجد شيء اسمه اختلاط، مثل ما في اختلاط في الحفظ في اختلاط في العقيدة. الاختلاط يقولون فلان روي عنه قبل الاختلاط، روي عنه بعد الاختلاط. فمثلا الراوي عرفه الناس أنه ثقة منذ زمن، ثم هذا الراوي بآخره انتكس، اختلط أو صار يكذب أو فسدت عقيدته. ولهذا مثلا عثمان بن سعيد الدارمي يقول لما ذكر ثناء يحيى بن معين على رجل واقف قال وهذا قبل أن يظهر ما أظهر. فإذا ميز هذا القدر انتهى الأمر. هذا لا يختلف عن التمييز بين حديث المختلط قبل الاختلاط وبعد الاختلاط. هذا الوجه 27. ولاحظ الآن هذا كلها تخبيص في علوم الآلة اللي الناس كلها تتحدث فيها يعني، وأحيانا في بعض مسائل الاعتقاد. الوجه 28 من أوجه الضعف العلمي جعل ثناءات المؤرخين تزكية للاعتقاد، وهذه أي طالب علم قرأ في كتب الاسم يعرف. الوجه 29 من أوجه الضعف العلمي، لا حتى بعضهم قال عنه فلان الإمام فلان الإمام كذا الإمام كذا، ولا يراعي المشتركات اللفظية. يعني هناك شخص عنده كلمة الإمام لا تنافي التبديع والحكم عليه بالتجهم والضلال وغير ذلك. أنتم عندكم كلمة الإمام تنافي القدح، تقول هذا فلان يطعن في أئمة. الباب 29 الخلط بين مطلق الطعن والطعن المطلق. فإذا نفوا أعلى درجات الطعن وهي التكفير ينفون معها كل الدرجات الأخرى. 29 خلطهم بين الأحكام الدنيوية والأحكام الأخروية. ولهذا
حين يرون شخصا لا يعذر يتهمونه بموافقة المعتزلة، وشرحت عاد في صوتية مستقلة. مع أن الخلاف بين المعتزلة والأشاعرة وأهل السنة هو كان في الكفار الأصليين في أهل الفترة، الخلاف ثمرته في أهل الفترة، هذا ثمرته، لأنه بعد الوحي خلاص كل شيء ظهر. ولهذا نحن أنفسنا لا يعني يوجد من العلماء من لا يعذر قريشا، وعامة العلماء لا يعذرون الكفار اليوم ولا يعتبرونهم كأهل الفترة، عامة العلماء. سبحان الله. طبعا الوجه 31 الخلط بين الرواية هذه التي للبركة في الأزمة المتأخرة ورواية أزمنة الرواية الأولى، وهذا أمر حتى علماء الأشاعرة معترفون أنه ليس كان. حتى أن ابن تيمية يقول في منهاج السنة أن دعوة أن دين الله يقف على رجل واحد هذا زندقة، يأتون إلى القرآن المتواتر ويقولون والله رواه فلان ورواه علان ورواه كذا ورواه. أيضا من مظاهر الضعف العلمي في الثالثة والثالثة الخلط بين الاستفادة من كلام شخص وتزكية هذا الشخص. الآن نحدث عن بني إسرائيل ولا حرج، والشعراء يتبعهم الغاوون، وإن من الشعر لحكمة، وابن أمية بن الصلت آمن الشعر وكفر قلبه. رجل يعني الآن هل لي أن أستشهد بما في البداية والنهاية لابن رشد؟ ابن تيمية استشهد بكثير، عفوا بما في بداية المجتهد لابن رشد. ابن تيمية استشهد بكثير من كلام ابن رشد، مع أنه يكفر ابن رشد، يقول اليهود والنصارى أعلم منه بالله. لكن أبو الرشد لما يأتي يرتب الفقه ترتيبه ممتاز، أخذ مجهود ابن عبد البر وابن حزم ورتبها. فهم يخلطون بين إنسان مثلا انتصر لمذهب السني باستدلال، كأن تجد أنت مثلا رجلا كافرا ينقض نظرية التطور بعض الكلام المقنع والصحيح والعلمي، أو تجد رجلا معتزليا أو حتى قديانيا يستدل بدليل من دلائل النبوة والدليل معقول، أو رافضيا، أو يرد على كلام مستشرقين إلى غير ذلك. الجبائي رد على ابن الراوندي والناس قرأوا الرد ما في مشكلة. فهم يخلطون بين الاستفادة والتزكية، وهذه يعني من مظاهر مو من مظاهر الضعف العلمي، من مظاهر الانسحاق العلمي. أنت تتحدث عن ناس والله أمرهم عجيب في فهمهم الأمور وضبطهم لها. يعني ابن تيمية نفسه يقول عن ابن عربي وجدت في كلامه عبارات مفيدة ونافعة وغير ذلك. ابن حجر يقول على شرح ابن المطهر الحلي اللي كلنا نقول عنه كافر، ما أدري عنكم ايش اسمه، يقول على شرح على مختصر ابن الحاجب أن من أحسن الشروح وأن حل مشكلات كثيرة في مختصر ابن الحاجب. وهذا الرأي، هم يخلطون بين الرواية والرأي، مع أنه الرواية نفسها الرواية توجد قرائن تدل على صحتها غير نفس الإنسان وغيره. هذه وجه 32 أو 33. نعم. 34 جعل الاستفادة مانعا من التبديع، مع أن هناك باب كامل في مصطلح الحديث اسمه رواية المبتدع، وهذه رواية المبتدع الثقة، وهذا الباب موجود في كتب أصول الفقه. فتراه يأتي يذكر الفائدة ثم يجعل الفائدة مانعا من الحكم. هذا ضعف علمي، هذا ضعف علمي. تسويتهم بين مراتب المخالفين إلى درجة حتى ما يفرق بين الداعي وغير الداعي وغير ذلك. هذا الوجه 34. بدينا قربنا نوصل للعدد. الوجه 36 الخلط بين إنكار اسم من الأسماء الحسنى وإنكار صفة، هذا وإن كان من قالها حذفها. هذا الوجه 36 من أوجه الضعف العلمي. طبعا أنا لا أريد أن أتحدث عن أوجه الضعف العلمي المتعلقة بتقليد الكوثري أو الشهادة المفوضة أنهم أهل السنة أو غير ذلك، أو هذا لا أريد الحديث عنه. أو خلط كلام أهل السنة بكلام السالمية، وكلام أهل السنة بكلام الكلابية، وتزكية عقائد وناس عندهم مشاكل، أنا لا أريد الحديث عنها. والثناء على أجزاء فيها عقيدة السالمية والقول أن فيها عقيدة السنية، أنا لا أريد الحديث عن هذا الآن. الخلط بين ذراع الشرك والشرك الأكبر نفسه، هذا كما قال بعضهم، قال هناك حنابلة وقعوا في قبوريات. إيش القبوريات؟ والله رجوات شد الرحال ودعاء الله عند القبر، أو مثلا يرى المس، أو يجعل هذا كالمستغيث، أو مثلا يرى التوسل ويجعله كالمستغيث، ويريد منا أن نسوي الجهمي وهذا من المظاهر. هذا قالها الكتاني أظن، هذا أيضا من مظاهر الضعف العلمي. كيف تدخل شيء على شيء؟ الضعف العلمي هذا 36 أو 37 ما أذكر. الخلط بين ذكرك لكلام عالم لإلزام من يقلده بذكر أصوله، كأن يقول العالم مثلا الزيادة من الثقة لا تقبل من الواحد دون الأكثر، فتأتي بقاعدته هذه لترد عليه في زيادة هو صححها من هذا النوع. أو إلزام مقلده بموطن في كلامه هو يخالفه،
وبين دعوة أن هذا العالم يوافقه، فيقول هذا يتمسح وهذا مش عارف إيش. قمة هذه طبعا، هذه أنا حقيقة ما أظنها ضعف علمي بقدر ما هي خباثة وكذب باختصار شديد. يعني من مظاهر الضعف العلمي الخلط بين الجواب العلمي والإشكال. والله في خلط بين الجواب العلمي والإشكال، بعضهم يأتي بإشكال حين تعتقد مثلا محرفة الصفات أخطاهم من جنس أخطاء الصحابة. طيب كيف أنت تبدعهم وتخرجهم من السنة؟ هذا إشكال، ما هو ليس جوابا علميا. وهو من أعظم مظاهر الضعف العلمي التي رأيتها الخلط بين الاستدلال على سواغية القول، وهذا قد يدل على سواغية القول الآخر، وبين الاستدلال على صحة القول. فعلى سبيل المثال يأتيك إنسان يقيس الجهمية على الخوارج. طيب الخوارج في تكفيرهم خلاف معروف، ولم يبدع أحد مكفرة الخوارج. فإذا أردت تقيس الجهمية عليهم ينبغي، أو تقيس الأشعرية عليهم، الأشعرية الجهمية عليها، ينبغي أن أيضا تسوغ القول الآخر. مثلا بعضهم يأتي بكلمة منسوبة لأي شخص في مدح إمام أهل الرأي لكي يسوغ لك مدحه. طيب وهناك كلمات في نفس الكتب عن أشخاص مثل هذا الشخص وأعظم منه في ذمه بقادح، هذا القادح قدح به في غيره، مثل القول بالسيف أو الإرجاء أو إلى آخره. طيب فإذا كان أي نقل عن رجل من الفضلاء يبيح لك أن تقلد، طيب ما أنا يباح لي أيضا أن أقلد، أو يباح لي أن أتبع. فهم يخلطون بين الاستدلال على سواغية القول، فيستدل بشيء أنت عندك مثله بالضبط، عندك مثله تمام. طبعا أيضا من مظاهر الضعف العلمي، وهذا من عجائب الأمور، العذر بنفس المقالة. يعني يعذر الشخص بنفس مقالته، المقالة التي تكلم بها هو. يعني يجوز أنا أعذرك أقول هو معذور لأنه لا يعرف الأحاديث، أو هو معذور لأنه لا يحسن العربية، لكن لا يمكن أن أقول هو معذور لأنه مثلا رافضي، معذور لأنه يبغض الصحابة فهو معذور بأنه يسبهم. ما هي نفس المقالة، هو لما أبغى السب ولما سب دل ذلك على بغضه، هي نفس الشيء. كذلك لما يقول والله هو أراد التنزيه كما يقولون، ما هو لما أراد التنزيه، طيب كل المسلمين يريدون التنزيه، هو لوحده يريد التنزيه؟ كل المسلمين يريدون التنزيه. طيب لماذا هو تنزيهه اقتضى تحريف النصوص؟ لأنه يعتقد أن ظواهر النصوص تشبيه. لماذا اعتقد أن ظواهر النصوص تشبيه؟ لأنه تحاكم العقل اليوناني، فلهذا لما أراد التنزيه حرف النصوص واعتقد أن ظواهرها كفر. ما هو لماذا حرف النصوص؟ لأنه يعتقد أن ظواهرها كفر. طيب أنا أجهمه وأضلله وأشنع عليه لأنه يعتقد أن ظواهر القرآن كفر. تقول لا هو معذور في اعتقاده أن ظواهر القرآن كفر لأنه يعتقد أن ظواهر القرآن كفر. هي هذا الحقيقة، لأن قولك أراد التنزيه، هذا إرادة التنزيه ليست مقالة، إرادة التنزيه نية موجودة عند الكل والكل يدعيها، كقولك أريد إصابة الحق، وكقولك أريد الصواب. فهذا فهي العذر أن تأتي وتعذر، تقول مثلا هو معذور لأنه لم تبلغه أدلة القرآن والسنة، أو هو معذور مثلا لأنه لم تنتقض عليه أدلته الكلامية، مع أنه الأدلة الكلامية هذه يعني ما أدري ليش يعني نعتبرها شبهة أصلا معتبرة في الشرع. ما هو خرط جاي من اليونان، اللي يبي يمشي وراه عادي، هذا يروح جهنم، ما نعلق، احنا ملزمين به، احنا ملزمون بالقرآن والسنة، هذا الذي تعبدنا الله عز وجل به. فهذه أيضا من مظاهر الضعف العلمي، عاد من مظاهر سبحان الله، عاد من مظاهر الضعف العلمي، أو أحيانا حتى لنقل التلاعب، أنه إذا ابن أبي داود نقل إجماعا أو حرب نقل إجماعا يحاولون نقضه بذكر مخالف، ويقولون فلان رأى السيف، فلان كذا، فلان كذا. فإذا مثلا نقلوا إجماعا مزعوما مثلا عن شيخ الإسلام أو شيخ الإسلام ادعى شيئا، تجدهم ماذا سبحان الله يجعلونه إجماعا قطعيا، كدعواهم أن ابن تيمية ادعى إجماع المسلمين على إسلام الأشاعرة. المسلمين يعني ما هو بس أفراد مو أهل سنة، أيضا عدم مراعاة السياق، وهذه مسألة خطيرة. وأيضا عدم جمع كلام العالم، يعني العالم مثلا ابن تيمية وابن القيم يفرقون بين المعرض والجاهل، بين المسائل الظاهرة والخفية، لهم أصول. هم عندهم مثلا ابن تيمية لما قال ولو قلت بقولكم لكفرت، يعني حتى يصل أحد إلى علم ابن تيمية، وعلم ابن تيمية ما وصل إليه أحد في التاريخ. فهذه النبوة، هذه نبوة خلاص، لأن هذه نبوة لما ما تصح إلا الواحد في الأزمنة في قرون، هذه نبوة، هذه ما هي حجة. وهم غالبا يخلطون بين النبوة والحجة، هذه كأنها نبوة جاءت لابن تيمية لوحده،
عندهم أن ابن تيمية هذا وحده. ولهذا هذا أيضا مظاهر الضعف العلمي، أن كثيرا منهم يخلط بين البدعة المفسقة والبدعة المكفرة في النتيجة ولا يتكلف أن يوجد فرقا مؤثرا. يعني اليوم لما أنا أريد أتحدث عن الشرك الأكبر والشرك الأصغر، هناك فروق، هذا يغفر هذا لا يغفر، هذا يوجب الخلود في النار هذا لا يوجب الخلود في النار، الشرك الأصغر فيه خلاف هل يغفر أو لا يغفر. في فروق بالنتائج المترتبة، وفي فروق بالبنية. طبعا أيضا قياس الأولى ما يعني لما تيمية يقول والله السلف ذموا هذه المقالة بأشد ما ذموا به كذا وكذا وكذا، وهؤلاء لا يوجد عندهم أدلة من الكتاب والسنة. ثم الفرق اللي ذكرها ابن تيمية فرق بعضها مختلف في تكفيره عادي، لا ويسدل لك بنص عام هو يخصص. مثلا ابن تيمية يقول ليس كل من أخطأ يخرج من الملة، وليس كل من كذا. يا طيب كلنا نقول بهذا. يأتي ينزل على الأشاعرة خاص، طيب لماذا لا تنزله على الجهمية الأقحاح؟ لماذا لا تنزل على القبوريين؟ لماذا تنزل على أصحاب وحدة الوجود؟ لماذا لا تنزل على من يقذفون أم المؤمنين؟ لماذا؟ حتى تأتي بنص عام كلنا نخصصه، وتأتي تستدل به في محل نزاع خاص. ضعف علمي، هذا ضعف عقل. حتى أيضا الخلط بين العذر ومن لم يكفر، يعني هم فئة يرون أن من يعذر قوله صحيح، ثم بعد ذلك يرونه قولا صحيح، ثم بعد ذلك يأتي يذهب يقول لك لماذا أنت لماذا لا تأخذ بآثار السلف من لم يكفر فتكفر العاذر؟ تقول له أنت تعتقد أن السلف ضلال؟ يقول لك لا. إذا تقول له وأنت ترى أن العذر قول صحيح؟ يقول لك نعم. يقول له طيب يا بني آدم، أنت نفسك تفرق بين من يعذر ومن لا يكفر. وهذا أيضا من آثار خلطهم بين البدعة المفسقة وكفر النوع والبدعة المفسقة. وحتى كثير منهم يظن أن كفر النوع معناه أنه ما يكفر ولا معين، وكفر النوع يعني في معينين سيكفرون، لكن في ناس سيعذرون تحت ضوابط معينة. وواحد كاتب له مقالة كاملة بانيها على توريط السلف. ترى يا جماعة الخير احنا آثار السلف تنطبق علينا، احنا الذين نعذر، نحن الذين نعذر، ولذلك يجب عليكم تمثلوا علينا وكذا. ظاهر الضعف العلمي تجد أحدهم يعذر الرافضة بالجهل ويعذر القبورية بالجهل، فإذا قلت فلان لا يكفر الرافضة ولا يكفر القبورية يقول لا أنا أكفرهم لكن أعذر جاهلهم. ثم بعد ذلك تراه يقول فلان العالم الفلاني لا يكفر الأشاعرة، تأتي إلى العالم الفلاني تراه يشترط قيام الحجة فقط. طيب ما الفرق بينه وبينك؟ هذا من مظاهر الضعف العلمي والضعف العقلي بعد، أنه كيف يأتي إلى متماثلات ثم يفرق بينها تفريقا. هذه مظاهر. رأيت كل هذا اللي ذكرته طبعا هذه في مقالات وردود، وهذه أنا ما تحدثت إلا عن المخالفين الذين فيهم شيء من سبب العلم. يعني هناك من المخالفين من لا حول ولا قوة إلا بالله، قصته قصة، لكن أنا أتحدث عن من له شيء من سبب العلم، وهذا كلها مظاهر ضعف علم. هذا كله معناه أننا ما جاي ندرس العلوم الشرعية بشكل جيد. ومسألة أنه أنت إنسان لا مصطلح، لا أصول تفسير، لا حتى علم الجدل اللي تتكلمون عنه، حتى المنطق اللي تحدثون عنه ما قاعد تحكمونه. لا الله يبارك فيك ويحفظك، لا فهم للغة عموما، لا إدراك للفروع الفقهية وطريقة الفقه في الاستدلال. ترى أهل السنة طريقتهم في الأخذ والعطاء طريقة الفقه، ما عندهم طريقة غيرها. ثم بعد ذلك الإقبال على كتابة الردود والمقالات إيش هذا؟ طبعا غير مسألة من مظاهر، مو مظاهر ضعف، هذه عاد من مظاهر العبث، عدم إدراك السياق. ما جاءنا وحدث الرافضة فأقول له رواة السنة، فتروح تقول له والله هذا الراوي فيه كلام فلاني فيه. حتى عدم إلزامية البحث الخاص. يعني الآن مثلا أنا بحثت وحررت حال شخص، تأتيني تقول لي أنت أثنيت على زيد أو عمر أو بكر. طيب زيد أو عمر أو بكر هذا الذي أنا أثنيت عليه وهو ربما عنده مخالفات هو الآخر، هذا زيد أو عمر أو بكر هذا هل حاله بظهور حال هذا؟ لا. طيب ربما أنا بحثت في هذا وأنا بحثت في هذا، هذا لا يدل على بطلان قولي في المكان الآخر، وإنما يدل أنني هنا ما حررت، وربما لو أبحثت تظهر نتيجتي مختلفة. طيب أيضا من مظاهر الضعف العلمي، وهذا كثير عندهم، الخلط بين أنواع الأخطاء المتفاوتة تفاوتا عظيما جدا. فيأتي يخلط أي خطأ دارج وقع فيه إنسان على كفر وعلى منهج علمي، مع أنه يعني حتى تأصيل الشاطبي يقول أن كثرة الخلاف في الفروع يأخذ مأخذ الخلاف في الأصول. وهذا أيضا من مظاهر الضعف العلمي، أنهم يأتون إلى إنسان ينفي الأفعال الاختيارية كلها على بعضها، ثم بعضهم يقول لا فيها شعرية فيها. طبعا غير الإنسان اللي يقول لك كانوا ينكرون ثم يقولون هذا، ما رضيت أذكرها بالأخطاء العلمية لأن هذا مو خطأ علمي، هذا
هذا مشكلة كبيرة يعني، هذا مشكلة يعني هل كنت تتخيل الجهمية الأوائل ينكرون آيات القرآن مثلا؟ يعني جامع الترمذي من أشهر أصول الإسلام مقالة الجهمية ليد القدرة. شو نسوي أكثر من هالشكل يعني؟ رد الداري مع المريسي ولا شنو فيه؟ يقول لك هذا متأول، وكلهم شبهتهم واحدة، شبهة التشبيه. وهذا أيضا من مظاهر الضعف العلمي عدم إدراك ما قرره ابن تيمية، أن شبهات الأشاعرة في نفي الأفعال الاختيارية هي شبهات المعتزلة، وأنهم أخذوا الأصول من المعتزلة وأخذوها من الجهم ومن أبي الهذيل العلاف. فدعوى أن الأشاعرة عندهم شبهة زائدة على الآخرين هذا شيء عجيب جدا. هي الشبهة نفسها قد يستدلها باستدلال التفافي منها هنا منها، لكن هي نفسها بطل. مثل ما في رافضي ممكن يجيب له شبهة على عمر بن الخطاب، لكن كلام الأساسي هو كلام الرافض الأوائل، كلهم مقدمتهم اعتقاد النصوص تشبيه لشبهات كلامية ثم تحريف هذه النصوص. كلهم مقدمتهم واحدة، كلهم مقدمة والنتيجة واحدة. اختراع الفروق الغريبة هذه ما لا واقع. أيضا عدم فهم كلمة حادثة عين. طيب أنت إذا تريد أن تقول الله فلان من الأشاعرة بالذات أجمع عليه ولم يضلل أو ولم يكفر، وهناك أشاعرة آخرون مبتدع ضلال، لكن هذا بالذات إما تذكر علة خاصة به أو تجعله حادثة عين. حادثة العين لا يقاس عليها، لكن الذي فعلتموه أن الذين كفروا وبدعوا وضللوا على مر التاريخ حولتموهم إلى حوادث أعيان غير قابل للقياس، وهذه الحوادث المتوهمة عندكم حولتموها إلى أصول هي الأصول التي يقاس عليها. وحديثكم مثلا عن شخصية معينة يدل أنها حادثة عين، أنهم حادثة عين، ولا هو مؤلفات ولا هو كذا ولا هو مش عارف ايش ولا هو. إذن أنت تتحدث عن حادثة عين حين تقول مناط عذره أنه اشتغل بالحديث وأنه خلاص، إذن غيره ممن لم يكن كذلك لا يدخل في هذا. طبعا غير الضعف التاريخي لما يأتون إلى بعض من عاشوا في عواصم الإسلام وتلمذوا علم القادسة وغيره ويعتقدون أن هؤلاء الناس ما عرفوا شيئا من الحق. هذا أيضا من أبواب الضعف العلمي. يقول لك والله لم يكن في زمنه هذا السنة، تلقى الدشتي عايش معه بنفس الزمن، الضياء المقدسي عايش معه بنفس الزمن نفس المحلة، وواحد مطلع على كل كتب ابن تيمية وابن القيم وابن عبد الهادي والمزي والذهبي وابن المحب، مطلع عليها كلها بصم وابن رجب ويرويها بالأسانيد، وبعدين يقول والله هذا ما كان فيه سماع من الناس. حتى من مظاهر الضعف الأمور العجيبة اللي رأيناها أن شخص يستغيث بغير الله صراحة تجي تنكر عليه تقول كلام شرك، توصف بالبغي، ويقول لك والله قد يكون قصده، ويجعلون مثلا كون الإنسان جبري جبره أخذه إلى دعاء غير الله عذرا له. يعني ماذا لو أخذه جبره إلى وحدة الوجود؟ هذا سيكون عذرا له أيضا. ماذا لو أخذه جبره إلى استحلال الفروج مثلا، استحل الفرج المحرم بحجة الجبر، أو استحل الذنوب يكون عذرا له، استحل الفواحش يكون عذرا له. إذن لو استحل الاستغاثة لأنه جبري والاستغاثة شرك يجعلها عذرا له. هذا طبعا باقي أو كثير لا يوافقون عليه يعني. أيضا من مظاهر الضعف العلمي أو حتى الاستهبال الخلط بين كونك فهمت شيئا من كلام السلف فقلت به، وبين كونك ابتدأت الأمر من نفسك. فماذا يقول واحد وجهة نظر يقول لك أنا عندي وجهة نظر في فلان، لا هو في كلام للسلف. الحين يكون هناك كلام للسلف، الصغير يروي عن كبير ما في داعي لا. وأختم على هذا المظهر الأخير من مظاهر الضعف العلمي، الحديث عن كتب السلف بأن الذهاب إليها مباشرة. هذا كلام إنسان ما درس طلاب علم حياته. ما في أحد أصلا يذهب مباشرة إلى كتب الأوائل، ما في هذا صعب. تمام. وكتب الأوائل في عامتها خير وبركة، والذهاب إليها أقل خطورة من الذهاب إلى كتب أهل الكلام والمبتدعة والضلال والمناطق وغيرها. وعلى الأقل هناك مختصرات، هذه المختصرات شرحت، هذه المختصرات التي شرحت تكون مدخلا لأن يقرأ الإنسان مطولات معروف. يعني أصول السنة لأحمد، أصول السنة الحميدي، عقيدة الرازيين، عقيدة حرب، عليها شروح يسمعها طالب العلم بعدها يتمرس على النظر في كتب العلم. مثل ما يجي واحد يقرأ شرح المحرر ولا بلوغ المرام وكذا، بعدها يتأهل يروح يقرأ كتب السنة عادي. تمام. أيضا من مظاهر الضعف العلمي الخلط بين ما يذكر في كتب المناقب إنه والله فلان يوم وبين ما له معارضات. فيقول لك يا أخي هذه كتب مناقب نحن نقبل ما في على موضوع مثل أهل الرأي ولا الشيبان ولا غيره. طيب هذه لها معارضات عارضها آخرون أو عورضت بروايات أخرى، فصار يقبلون حتى روايات الكذابين والروافض بحجة التسامح في هذا. ثم إذا ثقات رووا شيء في فضل إمام أهل
عادي يحاول استنكاره ودفعه بأي وجه من الوجوه. خلاصة باب القياس مضروب، باب الإجماع، باب دلالات الألفاظ، باب تعارض الجرح والتعديل، التاريخ، فهم كلام بعض دقائق مسائل الاعتقاد، ضبط نسبة المقالات إلى الأفراد والأشخاص وغير ذلك، تفاوت المقال، تفاوت الخلاف العقدي. كل هذه الأبواب مضروبة تماما. زيادة على ذلك عدم فهم كلام الفقهاء وطريقتهم بالاستدلال، وباب العموم وكيف يعرف أن العموم محفوظ. ما يفهم، ما يستوعب. يعني ما تجيب له مثال ولا امرأة جهم هذه كذا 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 فغيرها من باب أولى، ما يفهم. تقول المأمون هذا أحمد ما شافه فغيرها من باب أولى، ما يفهم. حتى من مظاهر الضعف العلمي ما يفهم تعدد الروايات عنه. يعني في بعض المسائل، كثير من المسائل تتعدى الرواية. هذه مسألة الأحكام على الجهمية. يعني وين كان ابن تيمية ادعى أنها رواية واحدة وغير ذلك، لكن غير ادعى أنها عدة روايات. طيب إذا كانت عدة روايات وأنا اخترت رواية معينة شفتها أن هي كلام بقية السلف، أصلا حتى يعني في مسألة بديهية أنه حتى لو اختار إنسان العذر ليس بالضرورة أنه يلزم بهذا العذر، وهذه أصلا بديهية. بدليل أحمد لما سكت عن الرجل الجهمي اللي حلف لا يكلم جهميا، أحمد سكت عنه. سجادة قال حنث، قال أحمد ما أبعد. فهم فروق الفقهاء، الفروق بين الفروع التي تشتبه، فهم صنعة الضوابط وصنعة الحدود، فهم الفرق بين حادثة العين والحادثة التي يقاس عليها، فهم الفرق بين الاستفادة والتزكية، بين مطلق الثناء ومطلق القدح، والقدح المطلق والثناء المطلق، وغيرها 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 وغيرها. ماذا أقول؟ يتكلمون بالتأصيل. ماذا أقول؟ أصلا أيضا يعني مظاهر الضعف العلمي أنه لا يصلح أن يورد المثال على التأصيل. يعني رجل قال لك أنا لا أروي إلا عن الثقات مثلا، فتأتي وتجد له رواية عن كذاب، تمام؟ فهنا يوجد احتمال أن هذا الكذاب هو لم يعرفه، ظنه صادقا، كما ظن الشافعي في شيخه إبراهيم الأسلمي، ظنه صادقا فلذلك روى عنه رحمه الله. كذلك والله رجل قال ليس لأهل الحديث أئمة إلا أهل السنة، بعدين اختلط عليه حال بعض الناس ما عرف حالهم فأثنى عليهم وعدهم من أهل السنة. إيه لا بأس عادي، وهذا أصلا موجود. يعني إذا لماذا يختلف علماء الجرح والتعديل؟ هم أصولهم واحدة لكن يختلفون بحسب ما يجتمع عندهم من المعطيات في شأن الراوي الواحد. هذه مسألة معروفة. فهذا يمدح وهذا يقدح. يعني الخلط مثلا بين إنسان ضعف حديثا أنكر صفة، وبين إنسان أشكل عليه حديث من أحاديث هذا الصفة، مثل ما حصل مع ابن خزيمة في حديث الصورة. أيضا هذا من مظاهر الضعف العلمي. وأيضا الغلط في القياس اللي ذكرته في البداية. طيب عندنا أبو ثور جهم وأبو خزيمة لم يجهم. طيب أنت لماذا تقيس دائما على ابن خزيمة ولا تقيس على أبي ثور أي أحد؟ طيب من ينفي الوجه أصلا؟ هذا ليس أولى أن يجهم. من ينفي الوجه أصلا وينفي الرؤية إلى جهة وينفي العلو وينفي، فليس هذا أولى أن يجهم. وداعي كل ما سبق بيان أن كثرة التشدق بالكلام بالتأصيل والمنهجية وغير ذلك لا معنى له إن لم يكن له واقع في النزاع في الأخذ والعطاء. الله المستعان. أيضا من مظاهر الضعف العلمي اللجوء إلى قياس الشبه وتقديمه على قياس الأولى. طبعا والله يعرف الكثير منهم ما يعرفين إيش قياس شبه. قياس شبه أضرب لهم مثال، لأنه ما قياس شبه مثل لما نبحث في المذي هل يبطل الصوم أو لا يبطل الصوم، فناس يقولون هو أشبه بالبول فلا يبطلون، وناس يقولون هو أشبه بالمني. هنا لا توجد علة وإنما يوجد شبه نظائر فيختارون أقربهم. فهؤلاء دائما إذا تحدثوا مثلا عن علماء الأشعرية يقولون هم أشبه بالمعتصم، مع أن الشبه ما هو واضح. يعني المعتصم رجل وقصة المعتصم، يعني المعتصم حكي عنه رجوع كذا، قصة المعتصم طويلة عريضة، لكن في النهاية المعتصم رجل أمي يعني ما هو عامي بس أمي. فيقولون هو أشبه بالمعتصم على سبيل المثال، هو أشبه بفلان الذي عذر، هو أشبه بشخص خطأه مختلف تماما، هو أشبه بفلان القدري، هو أشبه بالصحابي، هو أشبه بنبي من أنبياء الله، هو أشبه بنبي الله يونس، هو أشبه بكذا، هو أشبه بكذا. طيب حين يأتي شخص يقول بل هو أشبه بفلان اللهوي أو بالحارث المحاسبي، بل ليس أشبه، العلة واحدة أصلا، فقياس العلة مقدم على قياس الشبه. يقول هذا كلابي وهذا كلابي وزيادة، فالعلة موجودة مع زيادة، إذن علة وقياس أولى.
فيرفضون قياس الأولى، يرفضون قياس الأولى، يرفضونه ويذهبون لقياس الشبه الذي أصلا لا يلجأ إليه إلا مع عدم الدليل وعدم قياس العلة. وهؤلاء أصلا عامتهم يوجد أدلة فيهم، يوجد بينات، فلان ابن فلان القول الفلاني قائله كذا وكذا. حقيقة حتى قياس الأمر القلب في القرآن موضوع إنكار له. زيادة على ذلك بعضهم يعني أيضا عدم فهم الاستدلال بالمشترك. فمثلا كل الذين يعتبرون مقالة الأشعرية كفر بينهم مشترك، فيجوز لي أن أستدل بهذا المشترك على الإنسان الذي ينكر كفر قول الأشعرية مطلقا حتى لو كنت أخالفهم في بعض الفروع. وهذا أمر فعله ابن تيمية في الحموية، فاستدل فجاء بكلام عدد من الكلابية والأشعرية وغيرهم ممن ينفون الاستواء لكن يثبتون الاستواء الفعلي، ينفونه وينفون الحد والمقدار. ونبهوا في الأخير، نبه على أنهم ليسوا كلهم على السنة، بل بعضهم كلامه تفويض ولكنه أنكر التأويل، فاستدل بالمشترك. هذا عند هؤلاء الذي ما أدري ما أقول عنهم الضعفاء علميا، عندهم هذا ماذا يسمونه؟ يسمونه تمسحا، يسمونه تمسحا. يا للحمق، يا للحمق. وماذا يقولون؟ يقول والله ألهوا الدعاة عن الدفاع عن الدين. هؤلاء الدعاة ابحث عن ردودهم على أهل الباطل واجمعها بعضهم 2 3 سنوات 4 سنوات كل عمله في الحياة أن يكتب مقالات إعذارية، وبعض المقالات الأخرى إذا الناس اتهمون قبوري أو كذا أو كذا. طيب، وبعضهم ما له أي شيء، كثير منهم حتى ما له دروس في العلم. وبعضهم هو عمله في الحياة موضوع ما يسمونه حدادية ومش عارف ايش، ولا هو قبل ما أحد يعرفه ولا أحد يعلم عنه شيئا. زيادة على ذلك هم الذين ألهوا أنفسهم، لأن هذه الأمور هي اللي تجي لهم مشاهدات، بعضهم أو بعضهم هو مأجور. باختصار شديد، لما أقول هذا الكلام؟ لأن أصلا كثير من الكلام الذي يذكرونه هو خارج محل النزاع، هو خارج محل النزاع. يعني أنت تريد أن تنقض مذهبا معينا، تشغل نفسك والله فلان أخطأ في النحو أو أخطأ في كذا أو أخطأ في مش عارف إيش أو أخطأ في ضبط كلمة، أو والله جبنا رسالة على الخاص يقول فيها كذا وكذا، أو حصل خلاف شخصي بينه وبين شخص في مسألة مالية أو غير ذلك. هذا إيش دخلها بالعلم؟ هذه بماذا تنصب الدين؟ لكن هم فجروا مو متربين لا ببيوتهم ولا في حلقات مشايخ. هذا الحقيقة. بقية طلاب العلم يعني قلة من طلاب العلم اللي عنده الشجاعة أنه ينكر المنكر ويقول يا جماعة الخير هذا منكر واجب إنكاره. وكثير منهم جبنه مغلف أني لابد أن أسوي بين كل الأطراف عشان يعني لا أحسب على طرف دون طرف، حتى لو يرى طرف يفجر فجورا ظاهرا بينا خلاص، وطرف آخر ما وصل إلى عشر هذا ومع ذلك تجد يسوي بينهم. وهذه النوعيات مسيرها في يوم من الأيام تقبع تحت الظلم، لأن هذا سنة الله في الخلق. هذا سنة الخاذل لا بد أن يقع عليه شيء. هذا سنة الله في الخلق. هم يعرفونها في سؤال غزة وغيرها، سيعرفونها بهذه الأمور. هذا سنة الله، الله المستعان.